السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم البنات؟ لاباس؟ غاية الحمد لله. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. كي راكم تشوفوا البنات، بغيت نوري لكم بعض المشتريات اللي شريتهم اليوم، وتاني صورت لكم زعما les modèles تاع الجلاليب اللي جابوهم تاع الخطرة وكاع. كاش وحده هكا ماشي يخرجوا ولا حاجه، بالك تشوف زعما les modèles يكونوا زعما بالك يعجبوها بالك. المهم بغيت نصور لكم واش شريت. كي راكم تشوفوا، اول حاجة شريت هذه pochette. شوفوا البنات كيفاش دايره، شابه بزاف، عجبتني هذه. زعما قلت هكا ندير فيها تليفون ولا حاجه، وهذه فاني ترفد لي كاش صوالح ولا. وهنايا كما كنتو تشوفوا البنات فيها فاني هذه كما حنا نقولوا تصدعام، ديري فيه الصرف، déjà دايرة فيه الصرف كما كنتو تشوفوا هكا البنات. هذا البنات شريته 120 mille كما كنتو تشوفوا البنات، في الحانوت هذاك اللي en face la brigade في البلاد. هذا شتا 120 mille كما كتشوفوا البنات. انا عجبني بزاف بزاف. شوفوا كيفاش مخدوم، شوفوا السبته تاعه شابه بزاف. المهم اللي عجبتكم ولا حاجة اللي تبغي تشري ولا حاجه، قلت لكم هذاك الحانوت اللي يبيع الاديداس، يبيع الصبابط، يبيع les pochettes، سيكان اللي en face la brigade، هذا هو. المهم وشريت تاني جلابه كما كنتو تشوفوا البنات. هذه الجلابه البنات شوفوا كيفاش مخدومة، شوف كيجي دايرة. هذه البنات شابه بزاف، وتاني تاع شتا كما كتشوف جاية غليظة وشابه، شغل تاع شتا مليحة. الصورة البنات شو نحلها لكم كاع باش تشوفوها غاية. المهم البنات شوفوا كيفاش دايرة، انا حليتها لكم كاع. المهم بصح راني مصورت لكم في الحانوت كامل الجلالب كيفاش دايرين، كيفاش les modèles، كيفاش وشحال كامل السومه. راك نقول لكم الجلابه اللي شريتها انايا، ومن بعد نديكم معايا الحانوت وتشوفوا على عينكم. شوفوا كيفاش دايرة البنات، شابه بزاف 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 البنات. هذه البنات شريتها غير 250. هذاك انا المشتريه تاعو ما شريتهاش 250، ما نكذبش، انا المشتريه تاعو كاع خليها لي 230. شوفوا البنات روعه. هيا كتبوا لي في les commentaires الا عجبتكم ولا لا لا. كما كنتو تشوفوا البنات، قلت لكم شريت هذه 120 mille، وهذيك شريتها في الحق خليها لي 230. وشريت معاه هذا الخمار جاي كيما هكا، فاني من عنده ثاني يبيع الخمارات، فاني عجبني بزاف شباب، وفاني مليح للشتا زعما مليح كنت نتاعو تاع الشتا وكاع. كيما كنتو تشوفوا فاني شريتها زعما تناسبها شغل قري لحسابها شريتها. وشريت البنات هذا الكولو مع هذا ال pull. هذا الكولو البنات شريته من عند شحال من وحده سقساتني الخطرة اللي فاتت كي درت المشتريات تاوعي كاع، شحال من وحده سقساتني قالت لي من عند من شريتي، من عند من شريتي، وريت لهم بصح ما حصاوش. المهم من عند ميغاري، انا toujours نشري من عنده، بصح انا نعرف اللي المهم اللي كان في الحانوت ما قبل سموه الهواري كاع، كنت نقول لهم الهواري بصح ما عرفوهش. المهم هو ميغاري، عند الحانوت ميغاري اللي جاي في البلاد اللي حدا اكرام، الحوانت هذوك اللي حدا اكرام وكاع. كيما كتشوفوا البنات هذا شريته قلت لكم 140، هذا يدير 140. شوفوا كي شباب البنات، اديداس، شوفوا كي مخدوم. هذا يدير 140، خلصته من عنده 140. وشريت معاه هذا ال pull فاني متناسب هو وياه البنات، ثاني عجبني بزاف بزاف. دقيقة البنات شنو نحلها لكم باش تشوفوه غاية. شوفوا البنات راني حليتها لكم باش تشوفوه غاية. شوفوا كيفاش شباب. تاني شريتها كيما هكا، فيه كيما هكا تاع هذا البوندا هذه اللي تجي كيما هكا، فاني عجبتني زعما جاية على حساب الكولو تاع اديداس هذاك، شغل جا متناسب. والشابة اللي عجبتني فيه كي طويل شغل مستور، جاي حتى لعند الركبة، طويل طويل علامة مليح، وجاي عريض وكاع شغل مستور شباب، شغل تقدري تلبسيه كاع برا normal. عجبني تاني بزاف. ها وين الكولو اللي شريته معاه اللي قلت لكم عليه. المهم التريكو ال pull هذا شريته 120، ال pull شريته 120، والكولو شريته 140 من عند ميغاري. وال sac شريته اللي قلت لكم عند ديك الحانوت بصح ما نعرفش اسمها، شغل المهم طفله تبيع en face la brigade في الطريق هذيك تاع البلاد اللي منها وتروحي للطرابند ومنها. المهم شريته 120 mille، هي 120 mille. والخمارات تاني يبيعهم داك رخيص رخيص، ابراهيم يبيعهم رخيص داك. نقول لكم ابراهيم وين جاي، اللي يبيع الجلاليب ويبيع الخمارات، باش اللي تبغي تشري ولا حاجة ما تلفلهاش وين تروح. الجلابه عند ابراهيم. زونقه تاع الاخر تاع مليك. الزونقه تاع مليك اللي يبيع الماكياج وكاع. ما كاش normalement، ما كاش اللي ما يعرفش الزونقه تاع مليك عند ابراهيم. كاع اللي ما عرفتوش مول الجلالب ابراهيم، تقدروا تروحوا عند cosmétique تاع عند مليك، تقول له ورينا ابراهيم اللي يبيع الجلالب، يوريه لكم. فهمتوني البنات؟ المهم الجلالب عنده شابين شابين وتاني ورخاص. وداك راني مصورت لكم كامل الحانوت عنده، داك نوريه لكم دروك، ولا بغيتو تروحوا عنده روحوا. هادو هما البنات المشتريات تاعي تاع اليوم، وذاك نخليكم معايا باش تشوفوا شا عند ابراهيم في الحانوت تاعو. وهنا كما كنتو تشوفوا البنات، بعد ما رجعت معكم راني خرجت كما كنتو تشوفوا زعما في الحانوت وكاع. قلت والله نصور لكم كامل الجلاليب وشحال راهم يديروا كاع. في الحق هذا ابراهيم والله الجلاليب تاعو روعه، وتاني يتعامل مع الزبائن تاعو غاية الغايه، وتاني هو مرخص زعما موش مغلي بزاف. كيما ذو البنات ليكم تشوفوهم ذو الجلاليب، شوفوا كيفاش شابين وتاع الشتا، تاني يديروا 340. وعنده تاني البدعيات، عنده القفاطن، عنده يعني ماشي زعما غير الجلالب وخلاص، يبيع يعني كلش، même البيجامات زعما تاع الشتا تبغي توصية ولا فهني يجيب لك، يعني يبيع صوالح شابين بزاف بزاف. كي راكم تشوفوا البنات، اني صورت لكم كلش، يعني صورت لكم الجلاليب كاع صوالح اللي حاطهم عنده في الحانوت، القفاطن كاع، بدعيات كيما كتشوفوها كتقاطيفه معمرين تاع عرايس تاع يعني كلش، بدعيات خفاف زعما اللي فاني تبغي تشري حاجة خفيفة تاع 300، تاع 250، تاع يعني كامل صوالح عنده، الخمارات كلشي عنده، كلشي عنده البنات. عنده دوك الجلالب تاني اللي شريت منهم واحدة تاع 250، وعنده تاني الجلالب يديروا 340. وكيما الجلالب هذوك تاع الصيف كيما هكا تاع عيد وكاع اللي كانوا خارجين في الصيف بزاف، هذو راكم تشوفوا فيهم تاني راه طالقهم البنات، فاني بسومه شابه شابه. اللي تبغي تشري ولا حاجة فاني غير تروح عنده. كيما هذو البنات بزاف، هذو راهم يدوروا بزاف ذو الجلالب، راهم يديروا له واقيلا عنده 340. شوفوا البنات كيفاش شابين ومليح للشتا، فاني يدفوا كاع. والله لا روعه البنات، انا عجبوني ما نكذبش عليكم. انا في الحق الجلابه اللي نشريها في الحق نروح عنده نشري من عنده، لا انا لا دارنا لا ما في الحق نشرو غير من عنده، يعني عنده سلعه ما شاء الله. وتاني ما يجيبش يعني ما يكسرلكش يدك كيما نقولوا حنا في الحاجة الغالية بزاف منا، يعني متهاون في السومه. كيما كنتو تشوفوا البنات عنده ما شاء الله الجلاليب شابين، انا عجبوني. وتاني حاط هذو الجلاليب اللي راهم يدوروا بزاف بزاف هذو الايام، كيما كنتو تشوفوا هذو تاع الدام، شوفوا كي شابين جلاليب هذو، حاطهم يديروا 500. قال لي كنت دايرهم 550 ونقص منهم، راه حاطهم غير ب 500 البنات. هذو الجلاليب تاع الدان، شوفوا فيهم الجيب شو كي شابين ومعمرين. وكاين فاني هادي فاني تاع دا، هذيك هو كاتب داك ال ticket 260، ها هي دير 500 هذه الجلابه. شوفوا فاني كي شابه كي معمره، ومن تحت شو كيفاش تاني مخدومة عندكم البنات، كي معمره على جهة. فاني البنات شابين بزاف، نتوما باش تشوفوا لعينيكم وكيما هكا بالك ما تبان لكمش غاية، بصح لا بغيتو تشوفوا لعينيكم روحوا عنده البنات. وانا هذه هي الجلابه اللي شريت منها وحده. شوفوا البنات هذه دير غير 250 كيما قلت لكم. انا شريت كيما كتشوفوا، شريت هذه الجلابه، راه يخمل لي في الخمار والجلابه كيما كتشوفوا، هذا ما شريت من عنده. وانتم لا بغيتو تشرو ولا حاجة مرحبا بكم، روحوا عند ابراهيم وهو في الحق يعاملكم غاية وكاع. هذا اللي نقول لكم البنات. اللي عجبكم الفيديو البنات ديروا لي j'aime، ولا عجبكم المشتريات تاوعي كتبوا لي في les commentaires واش عجبكم من المشتريات تاوعي، ونخليكم على خير البنات، مع السلامة.